بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. إن شاء الله هنتكلم النهاردة عن نظام الزيت في التربينة البخارية. في البداية عندي حاجة اسمها الأويل سيستم اللي هو نظام الزيت اللي احنا بنحتاجه في التربينة البخارية. محتاج أعرف ايه هو نظام الزيت ده وايه هي وظيفته. أولا احنا بنحتاج نظام الزيت عشان أعمل عملية تزييت وتبريد للبيرنج والتيرنينج جير اللي هي عملية اللوبريكيشن، وده بسميه اللوب اويل سيستم. ثانيا لما هاجي اشغل التربينة بحتاج ارفع الشفط بتاعي بمقدار معين، ما ينفعش يكون ريستد عندي على الديافرامات او على البيرنج، فبحتاج زيت بضغط عالي جدا عشان يرفع لي الشفط ده بالمقدار المطلوب. وبسمي هنا السيستم ده بسميه الجاكينج اويل سيستم او الليفت اويل سيستم. ثالثا بستخدم الزيت ده في التحكم في صمامات الكنترول اللي هي كنترول فالف اللي على التربينة، الكنترول فالف بقى والستوب فالف والانترسبت فالف، كل الكنترول فالف اللي موجودة على خطوط دخول البخار للتربينة، واللي كنا شرحناها قبل كده وقلنا ساعتها انها بتشتغل هيدروليك، والسيستم ده بسميه الكنترول اويل سيستم. رابعا بعمل عملية سيلينج للجنريتور. طيب دلوقتي تعالى نشوف سيستم الزيت ده بيتكون من ايه. اول حاجة بداية كده التانك ده اللي بيتجمع فيه الزيت بأبعاد معينة. تاني حاجة التانك ده بقى بيبقى راكب عليه مجموعة من الحاجات كده عايزين نعرفها، زي مثلا انا قلت من شوية التلات سساتم اللي عندي هما اللوب اويل والكنترول اويل والجاكينج اويل او الليفت اويل. يبقى انا محتاج لوب اويل بامب وكنترول بامب وجاكينج بامب عشان يوفروا لي الضغوط المناسبة لكل سيستم من دول عشان يأدي وظيفته. تالت حاجة برضو كنا قلنا اننا بنستخدم الزيت في تبريد البيلينج، بالاضافة ان الزيت ده مينفعش درجة حرارته تتعدى قيمة معينة عشان احافظ على خواصه، وعشان طبعا عملية السيفتي لانه ممكن يشتعل، فلازم يكون عندي حاجة زي هيت اكسشينجر. هيت اكسشينجر دوت معاه مية تبريد عشان اعمل عملية التبريد للزيت بتاعي. طيب الزيت اللي شغال في الدورة المغلقة دي لازم اتأكد من درجة نقائه واضمن انه يفضل دايما نقي بدون اي شوائب، عشان كده بحتاج حاجة اسمها اويل بيوريفاير وفلترز. بسبب درجة حرارة البيرنج العالية الزيت فيه جزء منه بيتبخر، البخار ده ممكن يتسرب، فعشان امنع الكلام ده بحتاج الفيبر اكستراكتور. بحتاج ان الفيبر اكستراكتور دوت يمتص لي البخار ده. طيب البخار دوت بيكون محمل بالزيت، فانا مش عايز افقد كمية الزيت دي، فبعديه على حاجة كده اسمها الاويل ميست سيبريتور عشان افصل الزيت عن البخار. بعد كده ارجع البخار طبعا افنته وارجع بعد كده الزيت للتانك تاني. يهمني اوي ان الفلو عندي يكون لامينار فلو، يعني فلو منتظم مفيهوش يعني مش بيفصل كده او تقطعات، اللي هو التربلنت فلو. انا مش عايزه تربلنت، انا المفروض يعني اخليه اقرب ما يمكن ان هو يكون لامينار فلو او فلو منتظم يونيفورم. طبعا بيكون عندي حاجة زي تانك صغير كده اسمها اويل اكيوميليتورز، ودي عبارة عن تنكات صغيرة بتخزن جواها كمية من الزيت، فلو حصل مشكلة عندي من البامب بقى أو من أي شيء أثرت على الفلو، الأويل أكيوميليتورز ده بتعوض النقص ده. طيب نفترض إن حصلت مشكلة عندي في المين بامب نفسها، كده الزيت مش هيروح للبيرنج وبالتالي في فريكشن عالي أوي، ده هيبوظ لي البيرنج بتاعي ده، والبيرنج ده طبعا غالي. فأنا عشان خاطر إن ما بوظش البيرنج بتاعي لازم تكون عندي بديل للبامب ده في حالة الطوارئ اللي هي الامرجنسي بامب، ودي بتبقى شغالة بكهرباء اي سي برضه. طب لو حصلت انا بقى عندي مشكلة في الكهرباء نفسها، الكهرباء الاي سي فصلت مثلا، بيكون متوفر عندي بقى دي سي بامب، بامب تانية بتشتغل بالدي سي، ودي بتبدأ تدخلي زيت لحد ما اطلع التربينة ترب، يعني مش بتفضل مشغلة السيستم لحد ما اصلح البامب التانية، لا، دي انا بطلع التربينة ترب، فانا محتاج بس لحد التربينة ما تطلع ترب ان اوصل زيت للبيلنج عشان في المدة دي البيلنج بتاعي ما يبص. بتكون عندي طبعا المواسير اللي بتوصل المعدات بالتربينة، بالإضافة لمجموعة من الأجهزة لقياس الفلو ودرجات الحرارة والضغط.
الملخص من ده بقى ايه؟ عايزين نعرف من 1 2 3 كده ايه هي مكونات السيستم. عندي التانك زي ما قلنا، المين اويل بامب، الاوكسيلري بامب، الامرجنسي بامب، الدي سي بامب، الكنترول بامب، الجاكينج اويل بامب، الاويل بيوريفاير، الفلترز، اويل اكيوميليتورز، هيت اكسشينجرز، فيبر اكستراكتور، اويل ميست سيبريتور، طبعا بالاضافه للبايبنج والميجرمنت ديفايسز. البايبنج غالب يعني مش غالبا، معظم الوقت او كل الوقت ان البايبنج اللي رايح بيغذي اللي هو خطوط السبلاي اللي رايحة للبيرنج. دي طبعا بتبقى كلها من مادة الستانلس ستيل. خطوط الراجع ممكن تكون من مادة الستانلس ستيل، وفي اوقات كتير بتبقى من الكربون ستيل عادي. طبعا هنتكلم بقى ان الحاجات دي بيحصل فيه فلاشنج، وقصة الفلاشنج بتاع الزيت ده هنشرحها ان شاء الله في محاضرة تانية. خلينا دلوقتي بس نشوف انمي صغير كده يوضح لنا العملية اللي احنا قلناها دي سريعا كده. شوف تانك الزيت دلوقتي، عندي دي المين اويل بامب لللوب اويل اللي بتعمل عملية لوبريكيشن، اللي هي هنشوفها في البي اند اي دي، بتطلع زيت بقيمة 3 بار. اللي جنبها دي الاوكسيلاري بامب. الاوكسيلاري بامب دي بتشتغل لما بيحصل عندي مشكلة في المين اويل بامب، فعندي الضغط بيقل، يحصل اي مشكلة في السيستم فالضغط بيقل، ببقى محدد الضغط لو قل عند رقم كذا تبتدي تشتغل على طول. هنبتدي دلوقتي نبص على التربينة بالبيرنج اللي عليها اللي البامب دي بتغذيها. عندي ال5 بيرنج اللي موجودين عندي، بداية من ال بي اند لحد البيرنج اللي موجود رقم 5 ده اللي عند الاكسايتر، ده الثراست بيرنج بيبقى موجود بعد بيرنج 2. هنا هو بيوضح لي وظيفة الاوكسيلاري بامب، اللي هي زي ما قلنا بتشتغل عند ضغط معين، بعد الضغط ما يقل في الدايرة عند ليفل معين او عند رقم معين. ده طبعا الامرجنسي اويل بامب، بتشتغل طبعا دي سي لما بتحصل اي مشكلة عندي في الاي سي ككهرباء، فتبتدي دي تشتغل. طبعا دي ما بتشتغلش كنترول، ضغطها قليل بس. ده اللوب اويل بيوريفاير، ده باخد الزيت من التانك واعديه على فلاتر وبعد كده ارجعه تاني عشان اضمن درجة نقائه تكون مظبوطة. الفيبر اكستراكتور طبعا اللي بيكون عامل لي فاكيوم في التانك. الفاكيوم دوت اللي من ضمن فوائده ان هو بيمنع الليكج، ان الزيت اللي جوه يتسرب بره ولا حاجة، لان طبعا بيبقى ضغطه فاكيوم. ادي الميست سيبريتور، الابخرة اللي الفيبر اكستراكتور دي بيسحبها بيعديها على الميست سيبريتور عشان يستفيد بالزيت تاني. دي الاكيوميليتورز قلنا اللي بتقلل السيرج او بتحافظ ان الفلو يكون يونيفورم. عندي ده الاتش بي طبعا، ده الخاص بجزء الكنترول والجاكينج. هنا هنشوف المواسير بتاعتي ازاي بتوزع الزيت على البيرنج اللي موجود. ادي سكدة الزيت او تانك الزيت، بيوريك هنا ادي البامب، ادي الاويل كونديشنر، ادي اللوب اويل تانك، دي الفلاتر، دول الكولرز. اول حاجة الزيت الاول ببرده وافلتره وارجعه التانك تاني، ده في السيستم بتاعنا ده. تبتدي المين بامب تسحب لي الزيت وتبتدي توزع على كل بيرنج، تبعت له خط زيت كسبلاي زي ما انت شايف كده، بالاضافة لخط الزيت اللي داخل للترننج جير. هنا ما بين دول طبعا 2 ال بي عندي، يبتدي يدخل الزيت للبيرنج اللي موجود هنا.
وبعد كده في ال بي تو اند في بيرنج موجود هنا يبتدي يدخله الزيت بتاعه. ده الجنريتور، يبتدي يدخل البيرنج اللي هنا اللي عند نهاية الجنريتور اللي هو عند الاكسايتر. هنا بقى خط الزيت وهو راجع، يبتدي ده خط الرجوع بتاعي او الريتيرن. هنا في النظام دوت طبعا هنشرح ان الماسورة الراجع بتبقى السبلاي داخل ماسورة الريتيرن، بتبقى اللي جوه ستانلس ستيل واللي بره دي غالبا بتبقى كربون ستيل، بتبقى زي جراب كده زي ما انت شايف كده. يبتدي الزيت الراجع يبقى راجع في الماسورة اللي بره زي ما انت شايف. دي بتبقى صعبة طبعا في التركيب شوية، محتاجة فنيين شاطرين جدا. بعد كده بيرجع تانك الزيت تاني، والعملية بتاعتي بتتم بالطريقة دي. تعالى كده نبص بقى على تانك الزيت. تانك الزيت والمعدات والبامبس وكل الأجهزة اللي موجودة حواليه دي ونتعرف عليها واحدة واحدة. ده بيبقى منظره في 3D من فوق. الاتنين دول اللي عندي دول الكنترول بامب. هنا بيقولك كنترول اويل يونت، الباند اي دي بتاعها رقم كذا. عندي الاتنين اللي تحت دول اسمهم الاويل اكيوميليتورز، اللي احنا قلنا التنكات الصغيرة اللي بتخلي لي الفلو بتاعي منتظم. هنا عندي ده بيقولك الاويل بيوريفاير، تمام، اللوب اويل بيوريفاير سيستم هنا، ومديك البي اند اي دي بتاعه رقم كذا. انت طبعا في الشغل بتخش على جايب لك دي كده، تخش على البي اند اي دي رقم كذا، تيجي ضارب الرقم دوت، يبتدي تدخل على اللوحه بتاعته وتفهم السيستم واحده واحده وانت بتذاكره كده. هنا عندي الفيبر اكستراكتور، تمام، المراوح بتاعته اهيت، تمام، وبتبتدي تطلع الفنت من فوق وبتبتدي تدخل الباقي على الاويل ميست، تمام. ادي عندي طبعا الاتنين دول بقى، دول المين بامب بتاعتي، المين لوب اويل بامب، تمام. واحدة اكزولاري وواحدة اللي هي المين اللي شغالة. دي الدي سي اللي قلنا تشتغل لو الكهرباء فصلت، تمام. عندي الاتنين دول اللي هما الجاكينج اللي بيطلع منهم التيوبس اللي هي 220 بار، دول بيرفعوا 220 بار، دول بيرفعوا 160 بار، دول بيرفعوا 3 بار عندي في السيستم ده طبعا. ده الهيت اكسشينجر. الاتنين دول بيبتدي تدخل المية، بتبتدي تدخل من تحت من هنا، تمام، اللي هي الكولينج ووتر، وبتخرج المية من فوق من هنا من الفلانجات دي. ده بالنسبة للهيت اكسشينجرز، الاويل اكيوميليتورز، الكنترول بامب، الجاكينج بامب، اللوب اويل بامب، الاكسلري والدي سي. الاتنين دول طبعا دي حاجة اسمها سكويز بامب، دي بتحافظ على الفايبريشن كده، طبعا مش هتلاقيها موجودة في كل السساتين، دي حاجة تانية هنبقى نشرحها مع الترنجير. دي كل حاجة، ده التانك نفسه، جسم التانك نفسه، وده خط الراجع بيبقى راجع من هنا، بيبقى فيه درين طبعا من تحت من هنا. خلينا نشوف من سيكشن تاني كده. ده الدرين بتاع اللي بتكلم عليه. ده 2D للسيستم كله طبعا. هنا ده الاويل ميست، الاويل ميست بتاع اللي كنا اتكلمنا عليه. وده قلنا هنا الفيلنج اويل للسكويز اويل. عندي طبعا هنا هنبص هنا كده، ده قلنا الريتيرن بيرجع من الفلانجة دي، وده الدرين، تمام، وده اللوب اويل بيدخل من هنا. طبعا هنا خطوط دخول المية وخروج المية، المية بتدخل من تحت تبتدي تخرج من فوق، تمام. عشان عندي هنا هتبص هتلاقي ادي الاي دي تحت
الاي تحت، دبليو اي، دبليو اي ده تحت، دبليو اي، دبليو اي ده فوق. هتبص هنا تلاقي الدخول من تحت والخروج من فوق. قلنا دبليو اي ده الوتر انلت اللي هي تحت، الاي الوتر انلت، لكن الاي الوتر اوتلت، الوتر اوتلت. الاختصارات زي ما قلنا هنا الار ال اللي هي الريتيرن، ال او اللي هي اللوب اويل، الاس اللي هي السكويز اويل، الجاكينج اويل، الفيلنج اويل تانك، الدرين اويل تانك، وهكذا. الاختصارات طبعا هو هنا جايب لك في الجدول ده، يبتدي يقول لك الضغوط، كل سيستم شغال على ضغط كام ودرجات حرارة كام، وجايب لك كل التفاصيل بتاعه البايبنج بتاعه، والاويل كولر قد كده، موضح لك كل حاجه في البي اند اي دي ميزه شركه سيمنز، يعني الاوبريتنج داتا اللي شغال عليها. انا مثلا هنا بص على الجاكينج اويل سيستم، هتلاقيه 80 درجه سليزيوس، 200 بار اللي هو الاوبريتنج او الوركينج بريشر اللي شغال فعليا. ده الديزاين بيبقى معمول ديزاين على 220 بار. تمام. التيست بتاعك على 314.6 بار، اللي هي ممكن تبقى 315. هنا اللوب اويل اللي هو السكويز اويل عفوا قد كده، شغال على 64 بار. التست بتاعه على قد كده، درجات حرارته قد كده. الكنترول 160 بار. ده ديزاين الاوبريتنج على 140. كل حاجة شرحها لك هنا بالتفصيل. الحاجات دي برضو انا هنسيبها في صندوق الوصف عشان تبتدي تراجعها لو محتاج منها اي حاجة. هنبص كده على اللوب اويل كونسيومر سيستم، سيستم الزيت عموما كلوب اويل اللي هو جزء التزييت. هنا هنبص هنا لو كبرنا كده شوية، بيقول لي هنا لوب اند كنترول اويل، اللي هو اللوب اويل ده خط السبلاي وده خط الريتيرن. هنبص كده على خط السبلاي ده، لو مشينا معاه كده عايزين قبل ما نمشي معاه كده الاول هنبص على التربينة. عندي هنا بيرنج، عندي هنا بيرنج تاني اللي هو ده الكابلنج اللي رابط بين الجنريتور والتربينة. ادي بيرنج تاني هنا، ادي الجنريتور، ادي الاكسايتر اللي في نهاية الشافت. هتيجي تبص بقى انت على ادي السبلاي، خط السبلاي بتاعي ماسورة الدي ان بتاعها 100 اللي هي 4 بوصة. بيقول لك الضغط بتاعه 3 بار. لاحظ هنا الضغط ده 3 بار ودرجة الحرارة بتاعته 80 درجة سليزيوس. بص بقى الخط السبلاي ده بيوزع لفين. اول حاجة طالع منه خط هنا اهو، ماشي كده داخل للبيرنج ده، وعندي ادي اول خط. تاني خط اهو اللي ماشي هنا بيعدي من هنا كده، هتلاقيه رايح للبيرنج ده، هتلاقيه المهم واصل لكل البيرنج. هتيجي هنا هتلاقيه طالع من هنا اهو، تمشي معاه هتلاقيه رايح للبيرنج اللي قبل الجنريتور ده. هتمشي معاه هنا طالع كده، ده بقى طالع لدايرة التيرنينج جير. لو بصيت هنا كده مكتوب في جزء كده تيرنينج جير كده، فدي حدود التيرنينج جير بتاعتي، الليميت بتاعه. دي الدايرة الهيدروليكية بتاعته. هنبقى نشرح طبعا التيرنينج جير دوت في مرة تانية لوحده بكل تفاصيله، مش هندخل فيها دلوقتي. يبقى ده داخل هنا للتيرنينج جير بالضغط بتاعي اللي هو 3 بار، ده الضغط الصغير دوت اللي هو لللوبريكيشن. عندي هنا في جزء تاني طالع منه اللي هو ده كده، باخد منه ده 3 بار، ببتدي ادخله على هاند بامب. دي هاند بامب بتاعتي، ببتدي ارفع ضغطه ل220 بار عند نفس درجة الحرارة اللي هي 80 درجة سليسيوس، وادخله على التيرنينج جير تاني من هنا. دي دايرة هنشرحها لوحدها ان شاء الله. ده سيستم السبلاي. طيب تعالى بقى انت السيستم الريتيرن، ده اللي خط الريتيرن اللي راجع. هتعرف الريتيرن منين؟ بص كده دور الضغط بتاعه مكتوب هنا كام، نص بار. تمام.
و100 درجة سليزيوس. ليه؟ هو دخل 80 درجة سليزيوس على تربينة سخنة، سخن، وبعد كده زادت درجة حرارته، بس هو راجع فاكيوم طبعا اقل من 1 بار، عشان خاطر ايه؟ ده خط الراجع عشان يبتدي يرجع على التانك. ادي هتلاقي اللي متصل بيه كله دي خطوط الراجع بقى، اللي راجع من هنا كده من البيرنج، يبقى ده اللي كان داخل للبيرنج، ده اللي راجع من البيرنج، ده اللي كان داخل للبيرنج، ده اللي راجع للبيرنج. هنيجي على البيرنج ده اللي كان داخل للبيرنج، ده اللي راجع من البيرنج، ده اللي كان داخل للبيرنج، ده اللي راجع للبيرنج. تمام. بص على الخط ده هتلاقيه ماشي كده واصل للخط اللي هو الريتيرن. هتيجي نبص دلوقتي على جزء الجاكينج. هنبص هنا من خط السبلاي بتاع الزيت ده، بيقول لك ايه؟ 80 درجة سليزيوس. نكبر كده نشوف. 80 درجة سليزيوس 220، يبقى ده ضغط الديزاين بتاعي. 220 بار 80 درجة سليزيوس. نصغر تاني. تمام. هتبص ده خط الجاكينج، طبعا خطوط الريتيرن واحد. خط الجاكينج بتاعي عند البيرنج ده، هتلاقي ده خط الجاكينج بتاعي برضو 220 بار. هتيجي عند البيرنج ده 220 بار. دي تمام. عند البيرنج ده 220 بار. تمام. ده بالنسبة لخطوط الزيت بتاعت الجاكينج اويل. دلوقتي هنشوف خطوط اللوب اويل. تمام. زي ما بنينا كده اللوب اويل على اللوح بتاعت شركة سيمنز دي. ده التانك بتاعي بالمضخات اللي عليه، بالمعدات اللي عليه. ده خط الفنت اللي هو طالع من الفيبر اكستراكتور. تمام. هنبص هنا، ده طبعا المواسير اللي داخله لللوب اويل، اللي داخله بضغط 3 بار ودرجه حراره 80 درجه سليزيوس، عشان تبتدي تزيت لي البيرنج اللي موجود. ادي عندي زي احنا ما شفنا كده مواسير رايحه للبيرنج من هنا اللي هو عند نهايه الجنريتور، ومواسير داخله من هنا كده عند البيرنج اللي هنا، ومواسير تانية داخلة للبيرنج اللي من هنا كده. طبعا كل الرسومات دي لو نزلنا تحت كده هنشوف البايبنج بتاعها بالظبط ورسوماته، كل حاجة في البايبنج. تمام. داخل منين وكونكشن على ايه. هنا كونكشن من المكان الفلاني اللي هو الاويل اوتلت فرونت، وهنا مثلا هنا بيقولك هو مكنك على شيت تاني اللي هو كونتينيو اون شيت 5، تبتدي تنزل على شيت 5 اللي هو بعد منه، بيقولك من 4 هنا اللي هو ما كان ما سيبناه. ماشي ماشي ماشي. وهنا مكنك كونكشن اهو مديك المكان بتاعه اللي هو على التربينة، وهكذا. تمام. الضغط بتاعك هنا هنبص لما نيجي الديزاين بريشر نص بار، يبقى ده خط الريتيرن بتاعي. طيب فين خط السبلاي بتاعي؟ تبتدي تبص على الخط نفسه، على الخطوط نفسها، في خطوط ريتيرن وفي خطوط سبلاي. هتلاقي كل بص خطين. خط الريتيرن ده اللي هو الكبير قطره اكبر، خط السبلاي اللي هو القطر صغير، لان القطر صغير علاقة عكسية مع الضغط. تيجي انت هتبص بقى الخطوط التانية، تبص عايز تعرف فين خطوط الريتيرن، تبتدي تنزل كده لسه تحت. احنا قلنا ما في 10، خلينا في ما في 40. هنا ده خط ايه؟ سبلاي. تمام. تعرف منين خط سبلاي؟ هتيجي تبص هنا. اول حاجة هتبص الميل بيبقى ناحية
التربينة دي حاجة. تاني حاجة ديزاين تمبريتشر 80، الديزاين بريشر 3 بار. هنبص دلوقتي على الجاكينج اويل سيستم. نبص على الضغط بتاعه كده، بيقول لك هنا الضغط بتاعه 220 بار. ده الديزاين طبعا بيختلف عن الورك بريشر بيبقى اقل من الديزاين، 80 درجة سليزيوس. التست بريشر ده اللي هو لما باجي اعمل له هيدرو تيست عشان اختبر المواسير واللحامات بتاعتي، ده بيبقى 1.5 الديزاين بريشر. هنا الخطوط الراجع بتاعتي اللي هو خطوط الزيت دي اللي هي الجاكينج دي، وهي راجعة بترجع في نص بار و100 درجة سليزيوس لأنها بتكون سخنت طبعا. والتست بريشر بتاعها بيبقى على 1 بار. تعالى كده بقى نبص على السيستم دي. عندي التيوبس خطوط السبلاي كلها تمام، طالعة من الجاكينج اويل، جاكينج اويل بامب، تبتدي تطلع وتتوزع على البيرنج زي ما انت شايف كده. ادي البيرنج اللي هو عندي الجنريتور، في نهاية الجنريتور عند الاكسايتر. وادي عندي دي الدايرة طبعا بتاعة التيرنج جير اللي كنا اتكلمنا عليها تمام. دي الهاند بامب بتاعتي والكلام ده كله قلنا هنشرحه بعد كده. هنا بتدخل على البيرنج اللي هنا بيدخل على البيرنج، هنا بيدخل على البيرنج اللي هنا. دي خطوط الجاكينج بتاعتي. تبتدي تبص على المواسير دي لو حابب تشوفها، تبتدي تشوفها هنا برضو. الخط ده رقم كذا، البياند اي دي بتاعه رقم كذا. لو بصيت هنا كده هيقول لك البياند اي دي اللي موجود فيه رقم كذا. طبعا الاوراق دي كلها انا هسيبها لك في صندوق الوصف عشان تبقى ايه لو حابب تراجع ولا حاجه. دلوقتي هنبص على الكنترول اويل سيستم. ده عندي تانك الزيت طالع من عندي خطين تمام، خط سبلاي وخط ريتيرن للكنترول. بيبتدي يطلع، يبتدي ينقسم نصين، جزء يروح على الخطوط على البلوف بتاعة ال HB اللي موجودة عندي هنا دي، عند مدخل التربينة من هنا ال HB. وجزء تاني بيروح للبلوف اللي على ال LB تمام، برضو الستوب فالف والكنترول فالف عشان يبتدي يشغل الحاجة دي. طبعا انا لو موجود عندي خطوط ريهيت وموجود عليها انترسبت فالف وستوب فالف وريهيت ستوب فالف، هيكون موجود برضو عندي كتفريعة تالتة من هنا كده. دلوقتي عشان نبص نشوف ضغوط الكنترول اللي بتشغل الحاجات دي وتتخيل بس ان الضغوط دي عالية ازاي. لو جيت ده خط المواسير عندي تمام، بص هنا كده نكبر شوية على الديزاين بريشر تلاقيه 160 بار، درجة الحرارة 80 درجة. خطوط الريتيرن بتبقى 100 درجة سليزيوس وبتبقى نص بار. ده كده كل حاجة عن الكنترول. شكرا على المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.